Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. C'est la deuxième partie sur les équations, le deuxième niveau. الجزء الثاني لحل معادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد. في الجزء السابق ولا لا فيديو بريسيدونت شفنا فيه حل معادلات اعتيادية بسيطة جدا اللي كيمثل لنا المستوى المهاري الأول. اللي مهتم بهذا لا فيديو ولا هذا المستوى المهاري الأول يكفي يضغط على هذه الدائرة البيضاء وغيشوف لا فيديو. Pour cette séquence, on va voir la deuxième niveau sur les équations. Alors, on commence par la première équation. 2x plus 3 est égal à 7. قبل ما نبداو نحلو هذه المعادلة غنعطي واحد التذكير بسيط على طريقة حل المعادلة. شنو كنقصدو بالمعادلة؟ سي كوا une équation. المعادلة هي متساوية لأن فيها يساوي، فيها طرف على اليمين مومبغ أدغوات، طرف على اليسار مومبغ أغوش. هاد لي مومبغ أدغوات إي أغوش فيهم دي نومبغ، فيهم أعداد معلومة مثل 7 زائد 3. نقدر نلقاو أمثلة أخرى: زائد 8 ناقص 10 ناقص 100 زائد 17 0.5 0.3 إلى آخره. فيهم أعداد مجهولة هما أعداد فيهم حروف، وإما غنلقاو مثلا إكس لوحده، إكغاك زاد تي، أو غادي نلقاو حروف ولكن مضروبة في أعداد مثل 2 إكس، نقدر نلقاو 3 إكغاك 7 زاد إلى آخره. إذن المعادلة هي متساوية، فيها طرف على اليمين طرف على اليسار. هاد الأطراف على اليمين وعلى اليسار فيهم أعداد معلومة وأعداد مجهولة. دابا غنمشيو عند حل المعادلة. Résoudre une équation. C'est quoi résoudre une équation? Résoudre une équation, c'est trouver la valeur de x telle que ceci soit vrai. حل المعادلة هو إيجاد قيمة x شحال كيساوي بحيث هاد المتساوي اللي كاين هنايا خصها تكون صحيحة. يعني إلا حسبنا غادي نلقاو هاد الطرف على اليسار كيساوي الطرف على اليمين. Alors comment on peut le trouver x? كي غنديرو نلقاو x؟ Pour cela, on met en place des techniques algébriques qu'on a déjà vues sur les égalités. من أجل هذا باش نلقاو القيمة ديال x غنستعملو القواعد الجبرية اللي شفنا على المتساويات. شحال شفنا من قاعدة؟ شفنا 4 القواعد. وإما نزيدو نفس العدد إلى طرفين متساوية، وإما نقصو نفس العدد إلى طرفين متساوية، وإما نضربو نفس العدد في طرفين متساوية، وإما نقسمو على نفس العدد الغير منعدم طرفي المتساوية. دونك 4 القواعد هما اللي غادي يمكنوا لينا باش نوصلوا القيمة ديال x. يعني غادي نعزلوا x بوحدو وغادي نخرجوا x شحال كيساوي. فوالا هاد لا تكنيك ولا لا ميثود سي لا ميثود اوريجينال، يعني الطريقة أصلية باش نحلو أي معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. Et après on va voir une autre méthode raccourcie pour résoudre une équation. بعد ذلك غنشوف واحد الطريقة مختصرة غادي تنبثق تماما من هذه الطريقة باش نحلو معادلة من الدرجة الأولى. Voilà. Alors on va continuer de résoudre cette équation, c'est-à-dire trouver la valeur de x. C'est-à-dire on va isoler x. غنمشيو نكمل على الحل ديال المعادلة اللي هو إيجاد قيمة x. يعني غنمشيو نعزلو x في الطرف ديالو بوحدو كيساوي نتيجة على اليمين. وبالتالي شنو كنقصدو بكلمة عزل x؟ عزل x هو هنا فين كاين x في الجهة ديالو على اليسار معاه أعداد أخرى اللي هما 3 و 2. الهدف ديالنا ما خصوش يبقى هنا لا 2 ولا 3، يعني يبقى x معزول نهائيا. وبالتالي يجب التخلص من العدد 3 والعدد 2. السؤال مطروح باش غنبداو نتخلصوا، واش من 3 واش من 2؟ باش غنبداو في الاول. الاعداد اللي كنتخلصوا منهم في الاول هما الاعداد اللي كيكونوا بعادين على x. العدد اللي بعيد على x في هذه الحاله هو 3، وبالتالي غنتخلصوا من العدد 3 اولا، بعد ذلك غنتخلصوا من 2. فوالا. Alors la première étape غنكتبوا les deux membres de l'équation. غنمشيو نكتبوا طرفي ديال المعادله اللي هما 2x زائد 3 على اليسار يساوي 7 على اليمين. غنخليو هنا واحد ليسباس باش نعرفوا العمليه اللي غنديرو. دونك باش نعرفوا العمليه اللي غنديرو باش نتخلصوا من هاد 3 غنشوفوا العمليه بين 3 و 2x. العمليه بين 3 و 2x هي عمليه الجمع، سي لاديسيون. l'inverse de l'addition c'est la soustraction. العكس ديال الزائد هو ناقص. دونك غادي نقصوا في هذا الطرف غادي نقصوا في هذا الطرف. بشحال غادي نقصوا نفس القيمه العدد ديال اللي كاين هنايا اللي هي 3. دونك on va retrancher -3 à gauche et -3 à droite. Voilà. Et après je vais simplifier plus 3 et -3 s'élimine
il me reste 2x à gauche, la barrière d'égale 7 moins 3, c'est 4. Dans l'étape suivante, le but c'est de débarrasser de coefficient 2. الهدف ديالنا هو نتخلصوا من المعامل اثنان. كي غنديروا نتخلصوا منه بنفس الطريقة السابقة ونشوفوا العملية بين اثنان و x. هنايا ما كاين ولا أي عملية، ولكن كنعرفوا عملية الضرب وإما نرمزوا لها بفي وإما بنقطة وإما لا شيء. هنا ما كاين والو، يعني كاين عملية في. شنو هو العكس ديال عملية في؟ هي عملية القسمة، وبالتالي خصنا نقسموا كل طرف ديال المتساوية. دونك اون فا ديفيزي شاك مومبر. غنقسموا على من غنقسموا؟ هنايا كاين لا فالور 2 لا بارتي نيميريك سي 2، دونك غنقسموا على 2 في كل طرف. دونك فوالا. Et après 2 avec 2 s'élimine, il me reste x à gauche, la barrière d'égale 4 sur 2, ça fait 2. Voilà. Et ainsi 2 c'est la solution de l'équation 1. اثنان هو حل المعادلة 1. هاد الجملة ضروري خصنا نكتبوها، لأن يعني كنأكدوا أن هاد القيمة هو الحل ديال المعادلة. دابا السؤال المطروح إلا بغينا نتأكدوا فعليا أن هاد اثنان هو الحل ديال المعادلة، فوقاش يكون اثنان حل ديال المعادلة؟ إلا مشينا عوضنا في هاد إكس عوضناها بجوج، غنحسبوا هاد الطرف على اليسار خصو يخرج لينا 7. دونك نمشيو نتأكدوا بهاد الحالة نشوفوا واش نيشان ولا ماشي نيشان. دونك 2 في 2 زائد 3 يساوي كم في الطرف على اليسار؟ 2 في 2 4، 4 زائد 3 7، و7 كيساوي 7. وبالتالي فعلا 2 هو حل المعادلة رقم 1. دابا غنمشيو نشوفو une méthode raccourcie pour résoudre une équation. غنشوفو طريقة مختصرة باش نحلو معادلة. غنخدمو نفس المثال السابق اللي هو 2x زائد 3 يساوي 7. هاد الطريقة كتعتمد على ماذا؟ كتعتمد على أنه غادي تكون واحد الجهة مخصصة فقط للأعداد المعلومة. هاد الجهة غالبا كنختاروها على اليمين، كنسميوها منزل للأعداد المعلومة، لا ميزون دي نومبر. الجهة على اليسار كنختاروها كمنزل للأعداد المجهولة، لا ميزون دي إكس. يعني فهاد الجهة خصو يبقى هنايا غير إكس، هاد الجهة خصو يكون فيه غير الأعداد المعلومة. إلا كنلاحظوا في هاد المتساوية هنايا هاد 3 مثلا ماشي مجهول، دونك مخصوش يبقى هنايا. فين خصنا نجيبوه للمنزل ديالو اللي هو موجود على اليمين. طريقة فعل ذلك هو يجب عكس العملية، يعني إلا كان عندنا زائد غادي يولي ناقص، كان عندنا ناقص غادي يولي زائد، كان عندنا في غادي يولي قسمة، كان عندنا قسمة غادي يولي في. هذه هي الطريقة المعتمدة. فوالا. Alors on va débarrasser de nombre 3. غنمشيو نتخلصوا من العدد 3، وبالتالي غادي يبقى لي في الجهة على اليسار 2x، في الجهة على اليمين 7. العدد 3 تخلصت منه. فين غنجيبوه؟ بطبيعة الحال غنجيبوه المنزل ديالو اللي هو موجود على اليمين. دونك غنجيبو 3 à droite. Voilà. Pour le signe on a ici l'addition. غنعكسو العملية زائد غتولي عملية ناقص. Donc c'est la soustraction. Voilà. Et après il me reste à gauche de x est égal 7 moins 3 c'est 4. Dans l'étape suivante, il faut débarrasser de coefficient 2. Donc x à gauche est égal à 4. Ici on a l'opération entre 2 et x, c'est la multiplication. L'inverse de la multiplication c'est la division. Donc غادي نقسمو في الطرف على اليمين. غنقسمو على ماذا؟ على نفس العدد اللي هو 2، غنجيبوه في الطرف على اليمين. دونك x يساوي 4 على 2. Et après il me reste x est égal 4 sur 2 c'est 2. Donc 2 c'est la solution de l'équation 1. 2 هو حل المعادلة 1. Et voilà, donc je fais deux méthodes pour résoudre une équation. La première méthode consiste à utiliser des techniques algébriques اللي شفناهم على des égalités. شفنا 4 القواعد الجبرية، وإما نزيد ولا نقص ولا نضرب ولا نقسم على نفس العدد الغير منعدم باش نعزلو x. الطريقة الثانية كتعتمد على أنه نختار واحد الجهة كمنزل للأعداد المعلومة، الجهة الأخرى كمنزل للأعداد المجهولة. غالبا منزل للأعداد المجهولة كنختارو على اليسار، ومنزل للأعداد المعلومة كنختارو على اليمين. إلا كان شي عدد ما كاينش في الجهة ديالو خصنا نردوه للجهة ديالو، بشرط يجب عكس العملية. يعني اللي كان عندنا زائد غتولي ناقص، إلا كان عندنا ناقص تولي زائد، إلا كانت فيه غتولي قسمة، إلا كانت قسمة غتولي فيه. فوالا. La deuxième équation.
16 est égal à 3y moins 2. Le but c'est clair, c'est trouver la valeur de y. الهدف ديالنا هو إيجاد قيمة y. C'est-à-dire on va isoler y. غنمشيو نعزلو y. Y اللي هو l'inconnu de l'équation, il existe dans le membre à droite. كاين في الجهة على اليمين. دونك غنعزلوه في الجهة ديالو. وبالتالي خصنا نتخلصو من العدد 2 وغنتخلصو من 3. بطبيعة الحال أول شيء غنتخلصو من 2. Donc, la première étape, j'écris les membres de l'égalité. غنكتبو الطرفين ديال المتساوية. 16 يساوي 3y ناقص 2. D'abord, غنشوفو l'opération entre 2 et 3y. C'est la soustraction. L'inverse de la soustraction, c'est l'addition. غنديرو العكس ديال الناقص اللي هو زائد. وبالتالي غنزيدو في هذا الطرف وغنزيدو في هذا الطرف. شحال خصنا نزيدو بالضبط؟ غنزيدو نفس القيمة العددية اللي هي 2. Donc, j'ajoute 2 à gauche et j'ajoute 2 à droite. Voilà. Dans l'étape suivante, on a moins 2 et plus 2 s'éliminent, deux nombres opposés. Dans le membre à gauche, il me reste 18 est égal à 3y. Donc, on a 18 est égal à 3y. Le but, c'est de débarrasser du coefficient 3. سنتخلصو من 3 لأن هذا هو العدد اللي بقى لينا. باش نتخلصو من هاد 3 غنشوفو العملية بين 3 و y. للوهلة الأولى ما كاين ولا عملية، ولكن كنعرفو أن عملية الضرب نقدرو ما نديرو ولا شيء، كنقصدو بها الضرب. Donc ici on a la multiplication. L'inverse de la multiplication c'est la division. Donc on divise chaque membre de l'égalité. غنقسمو كل طرف ديال المتساوية. على من غادي نقسمو؟ على la même partie numérique. Donc غنقسمو على 3 في هاد الطرف وغنقسمو على 3 في هاد الطرف. Voilà, je divise chaque membre par 3. Et après, on a 3 avec 3 s'élimine. Donc, il me reste à gauche 6 est égal à y. Car 18 sur 3 est égal à 6. 6 est égal à y. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire y est égal à 6. Alors, 6, c'est la solution de l'équation 2. فهاد l'étape اللي عندنا 6 كيساوي y يعني راه y كيساوي 6 لأن كاين متساوي. وبالتالي 6 هو حل ديال المعادلة 2. دابا غنخدمو نفس المعادلة ولكن باستعمال الطريقة المختصرة. On utilise la méthode raccourci. Alors on a 16 est égal à 3y moins 2. L'inconnu de l'équation c'est y. مجهول المعادلة هو y اللي كاين في الجهة على اليمين، وبالتالي غادي تكون الجهة على اليمين مخصصة كمنزل للأعداد المجهولة، والجهة على اليسار مخصصة كمنزل للأعداد المعلومة. إذا هنايا في هذه الجهة اللي فيها y خصنا نعزلو y، يعني ما خصوش يبقى لا 2 ما خصوش يبقى 3، لأن 2 و 3 هما أعداد معلومة خصنا نرجعوهم للجهة ديالهم، وبالتالي أولا خصنا نتخلصو من ناقص 2. دونك جيكري في لا بروميير إيتاب 16 يساوي 3y. هاد ناقص 2 حيدتها. أول شيء غادي نقلبو على لوبيراسيون اللي غنديرو هنايا. Ici on a la soustraction. غنديرو l'inverse de la soustraction c'est l'addition. العكس ديال ناقص هو زائد. Et après غنجيبو هاد الجوج اللي كاين في اليمين غنجيبوها على اليسار. Voilà. L'étape suivante, on a 16 plus 2 c'est 18 est égal à 3y. Et après خصنا نتخلصو من هاد لو كوفيسيون 3. من هاد المعامل 3 خصنا نتخلصو منه. Donc غادي يبقى لينا y à droite est égal à 18. Ici on a l'opération entre 3y c'est la multiplication. غنديرو العكس ديال multiplication c'est la division. وغنجيبو 3 في الجهة على اليسار. Voilà. 18 sur 3 c'est 6 est égal à y. Donc 6 est égal à y, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire y est égal à 6. Voilà, alors 6 c'est la solution de l'équation 2. هذه هي الطريقة المختصرة la méthode raccourci. أما هذه la méthode originale الطريقة الأصلية. L'équation numéro 3, z sur 4 plus 2 est égal à 5. L'inconnu de l'équation c'est z. مجهول المعادلة هو z. وبالتالي خصنا نعزلو z. يعني خصنا نتخلصو من العددين 2 و 4. بيان. أول حاجة اللي غنديرو غنكتبو الطرفين ديال المتساوية. z على 4 زائد 2 يساوي 5. فوالا. دابا غنشوفو l'opération entre 2 et z sur 4. C'est l'addition.
دونك شنو غنديرو العكس ديال لاديسيون سي لا سوستراكسيون. دونك خصنا نقصو في هاد الطرف ونقصو في هاد الطرف. شحال غادي نقصو بالضبط؟ غنقصو لا ميم ديستونس ا زيرو، لا ميم فالور نوميريك سي 2. دونك جو retranche 2 à gauche et je retranche 2 à droite. Voilà. Dans l'étape suivante, on a plus 2 et moins 2 s'éliminent. Il me reste à gauche z sur 4 est égal à 3 car 5 moins 2 c'est 3. Voilà. Et après, dans l'étape suivante, on a z sur 4 est égal à 3. Donc le but c'est de débarrasser du coefficient 4 اللي كاين في le dénominateur. الهدف ديالنا غنتخلصوا من 4 اللي كاين في المقام. دونك العمليه بين زاد و4 هي القسمه، العكس ديال القسمه هي الضرب، وبالتالي خصنا نضربوا في هذا الطرف وخصنا نضربوا في هذا الطرف. دونك je multiplie par quoi? Ici on a le nombre c'est 4. دونك غنضربوا في 4 طرفي ديال متساويه. Voilà. Et après on a 4 avec 4 s'élimine. Il me reste z à gauche est égal 3 fois 4 c'est 12. Voilà, alors 12 c'est la solution de l'équation 3. Maintenant, on va résoudre l'équation 3 mais en utilisant la méthode raccourcie. غنعاود نخدم المعادلة رقم 3 ولكن باستعمال الطريقة المختصرة. Alors on a l'inconnu de l'équation c'est z، المجهول ديال المعادلة z، وبالتالي هذه الجهة على اليسار غتكون مخصصة كمنزل للأعداد المجهولة، والجهة على اليمين مخصصة كمنزل للأعداد المعلومة. دونك إلا كان هذا المنزل كمنزل للأعداد المعلومة كنعرفوا أنه 2 عدد معلوم و4 عدد معلوم، وبالتالي خصنا نحركوهم من هذه الجهة نجيبوهم من المنزل ديالهم. فوالا، دونك أول شيء خصنا نحركو 2 ونجيبو المنزل ديالو. ألوغ في لا بروميير إيتاب جيكري z sur 4 est égal à 5، يعني تخلصت من العدد 2، ما خصوش يبقى هنا في المنزل ديال الأعداد المجهولة لأنه هو عدد معلوم. فين خصنا نجيبوه؟ بطبيعة الحال غنجيبوه أدروات، مي افون غنحركوه، قبل ما نحركوه خصنا نشوفو لوبيراسيون. إيسي أون لاديسيون، غنديرو لانفيرس دو لاديسيون سي لا سوستراكسيون. فوالا، إي أبخي غنحركو 2 غنجيبوها أدروات. Voilà. Et après, donc, dans l'étape suivante, il me reste à gauche z sur 4 est égal à droite 5 moins 2, c'est 3. Voilà. Dans l'étape suivante, il faut débarrasser du coefficient 4. سنتخلصوا من هاد 4 اللي كاينه في لو دينوميناتور، لأن 4 عدد معلوم وخصنا نجيبوه للمنزل ديالو اللي كاين على اليمين. إذا غنكتب في المرحلة الموالية الأعداد اللي غادي يبقاو ليا هما z يساوي 3، لأن 4 خصنا نحيدو. بيان، حيدت 4. فين غنجيب 4؟ 4 كاين هنا في الجهة على اليسار، خصنا نجيبو على الجهة على اليمين. دونك غنجيب 4 أدروات اللي هو المنزل ديالو اللي كاين في اليمين. فوالا، إيسي أون لا ديفيزيون، خصنا نديرو العكس ديال لا ديفيزيون، غادي يولي لا مولتيبليكاسيون. فوالا، دونك z est égal 3 fois 4 c'est 12. Donc 12 c'est la solution de l'équation 3. Passons à l'équation 4. Moins 7x est égal 5 moins 2x. هاد ليكواسيون غنخدموها مباشرة باستعمال الطريقة المختصرة، يعني غنختاروا واحد الجهة كمنزل للأعداد المعلومة واحد الجهة كمنزل للأعداد المجهولة. دونك شنو هي الجهة اللي غنختاروا اللي غنديروا فيها الأعداد المجهولة؟ دونك بالنسبة لهاد ليكواسيون عندنا ناقص 7x وناقص 2x بجوج بهم أعداد مجهولة، لأن ما كنعرفوش x وبالتالي ما غاديش نعرفو ناقص 7x، أيضا ما كنعرفوش x وبالتالي ما غاديش نعرفو ناقص 2x، لأن إلا عندنا واحد الحاجة ما كنعرفوهاش إلا ضربناها في واحد العدد غتبقى أيضا غير معروفة، وبالتالي هذا مجهول وهذا مجهول. دونك شنو غنحركو باش نديرو لي x بوحدهم و5 نخليوها بوحدها؟ بطبيعة الحال خصنا نحيدو هاد ناقص 2x غنجيبوه أغوش باش يبقى لينا 5 بوحدو، وبالتالي غنختارو هاد الجهة أغوش كمنزل للأعداد المجهولة و5 نخليوه بوحدو في المنزل ديالو اللي هو منزل ديال الأعداد المعلومة. فوالا، دونك غنخلي موان 7x بلاصة ديالها وغادي نخلي لا باغيير ديكاليتي ونخلي 5. 2x كانت أدروات غنجيبوها أغوش. لو سين كان لا سوستراكسيون، لوبيراسيون كانت لا سوستراكسيون غتولي
Quoi? L'inverse de la soustraction, c'est l'addition. Voilà, l'étape suivante, il me reste la barrière d'égalité. Pour le membre à droite, il me reste 5. Le membre à gauche, ici, on a la famille dx, moins 7x. Et de x, c'est la famille dx. يعني كنجمعوا les x. وبالتالي النتيجة النهائية, le résultat final, غتبقى فيها x بطبيعة الحال. كنخدمو في la famille dx. Pour le nombre, شحال من x اللي غادي يبقى لينا؟ غنديرو ناقص 7 زائد 2. ناقص 7 زائد 2. المجموع ديال العددين النسبيين لا somme de deux nombres relatifs. Donc le signe اللي كتغلب la plus grande distance اللي هي 7 donc كتبقى ليا moins quoi moins 5. Donc c'est moins 5x est égal à 5. Voilà. Voilà, dans l'étape suivante, il me reste à gauche x, la barrière d'égalité, puis pour le membre à droite, il me reste 5. Ici, on a l'opération entre moins 5 et x, c'est la multiplication. Donc l'inverse de la multiplication va être la division. Voilà, et pour moins 5 كاين في المنزل ديال الاعداد المجهوله غنجيبوا المنزل ديالو اللي هو العدد المعلومه وغادي يكون في لو دينوميناتور. Voilà, donc x est égal 5 sur moins 5. Alors, pour la dernière étape, il me reste x à gauche égale à quoi? Pour le membre à droite, on a la division de deux nombres relatifs. قسمة عددين نسبيين. Pour le numérateur, a le signe plus. Pour le dénominateur, a le signe moins. Plus avec moins, ça fait moins. Et 5 sur 5, ça fait moins 1. Donc x est égal à moins 1. Et voilà, moins 1, c'est la solution de l'équation 4. L'équation 5, c'est la dernière équation. 100 est égal à 3 alpha sur moins 5 plus 10. في هذه ليكواسيون غنخدموها بنفس الطريقه السابقه. غنخدمو لا ميثود غاكورسي، الطريقه المختصره. الطريقه المختصره شنو كنقصدوا بها؟ يعني غنختار واحد الجهه فيها منزل للاعداد المجهوله، واحد الجهه غنختاروها كمنزل للاعداد المعلومه. اول حاجه غنقلبوا على المجهول ولا لا نكونو. المجهول ديال ليكواسيون ولا لا نكونو سي الفا اللي كاين في الجهه على اليمين، وبالتالي غتكون هذه الجهه على اليمين مخصصه كمنزل للاعداد المجهوله، والجهة على اليسار مخصصة كمنزل للأعداد المعلومة. وبالتالي خصنا نتخلصوا من هذه الأعداد المعلومة ولا الأرقام اللي هما ناقص 5 و10 و3. فين خصنا نجيبوهم؟ نجيبوهم من المنزل ديالهم. والطريقة باش كنتخلصوا منهم كنتخلصوا بواحد مور واحد وبالتدريج. كنتخلصوا أولا من الأعداد اللي بعاد على المجهول يعني 10، بعد ذلك غادي نقربوا شوية نمشيو عند ناقص 5، بعد ذلك عاد غنتخلصوا من 3. دونك أول شيء غنتخلصوا من 10. Alors, pour la première étape, j'écris 100 est égal 3 alpha sur moins 5. كتبت 100 يساوي 3 alpha ناقص 5. علاش خليت هذا الفراغ؟ خليت البلاصة باش نجيب 10 للمنزل ديالو. فوالا دونك كنحركو 10 من جهة على اليمين لجهة على اليسار. بالنسبة للعملية كانت زائد، بطبيعة الحال غنعكسو العملية زائد غتولي عملية ناقص، car l'inverse de l'addition c'est la soustraction. Voilà. Et après, il me reste à droite 3 alpha sur moins 5 égale 100 moins 10, c'est 90. Bien, dans l'étape suivante, il me reste 90 est égal à 3 alpha. تخلصت من ناقص 5 لأن العدد اللي بعيد دابا على الفا هو ناقص 5 ماشي 3. غنتخلصوا من ناقص 5 أولا. فين غنجيبو هاد ناقص 5؟ كان في المنزل ديال الأعداد المجهولة، غنجيبو المنزل ديالو اللي كاين في الأعداد المعلومة على اليسار. دونك غنحركو ناقص 5 من اليمين إلى اليسار. بالنسبة للعملية هنا كانت عندنا عملية قسمة لا ديفيزيون، غنعكسو عملية القسمة غتولي عملية بطبيعة الحال عملية الضرب سي لا مولتيبليكاسيون. فوالا. Bien, alors dans l'étape suivante, il me reste 3 alpha dans le membre à droite est égal moins 5 fois 90 et moins 450. Le produit de deux nombres relatifs. Bien, et après, il me reste moins 450 est égal à alpha. تخلصت من العدد 3 لأن هذا هو العدد الوحيد المعلوم اللي بقى لينا في الجهة ديال الأعداد المجهولة. دونك فين خصنا نجيبو 3؟ بطبيعة الحال غنجيبو المنزل ديالو اللي كاين على اليسار، ولكن أولا غنشوفو العملية بين 3 وألفا. L'opération entre 3 et alpha, c'est la multiplication. Et l'inverse de la multiplication, c'est la division. Donc نعكسو العملية غنرجعوها قسمة. Et après نحركو 3 غنجيبوه في المنزل ديالو على اليسار.
Alors alpha est égal à quoi? Alpha est égal à moins 450 sur 3. Ici on a une simplification pour cet nombre fractionnaire كاين واحد الاختزال. ناقص 450 يساوي ماذا؟ يساوي 3 ضرب ناقص 150 و3 كيساوي 3 ضرب ماذا؟ ضرب 1. نختزل ب3 في البسط وفي المقام غادي يبقى لنا ناقص 150 على 1 اللي هي ناقص 150. Et voilà, alpha est égal à moins 150. Alors, moins 150 est la solution de l'équation 5. Et cette séquence est terminée.